وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. أحسن. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة ما شاء الله. بارك الله. قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم
মাশাআল্লাহ